السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير هانيين، لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا حنا اليوم مشينا لهاد الضيعة هادي، نواحي ديال قلعه السراغنه. مشينا عند هاد السيد هذا المحجوب، عنده هاد البركة هادي، هاد الخير كما كتشوفوا، راس العنقيه، علف ديال الدار، غير الرويزه والشعير والفويليه والشمندر. خرفان تبارك الله تيبري اللهم بارك، حولي سردي ديال العيد. كما كتشوفوا هذا السيد محجوب عنده سلعه نقية، علف نقي، فصه مطحونه، الفول، شوية الرويزه. كما كتشوفوا الخرفان تبارك الله راه تيبريو، ما فيهم لا حب لا والو لا عيب. خرفان ملاح بادين من صغر، اصغر واحد 3500 درهم، الاكبر واحد فيهم اللي واصل 6500، 130 الف ريال. وقضيت الغرض انا والاخ ديالي، خدينا واحد الحولي من عنده، خديناه ب 4500 درهم، 90 الف ريال، اللهم بارك. ورينا الموالين الدار راه زوين عجبهم، ونتمناو ان شاء الله يكون عنده حسن الظن ديالهم ويعجبهم ان شاء الله اللحم ديالو، ويكون اضحية ان شاء الله نتقرب بها الى الله سبحانه وتعالى. هادشي كنتمناو، نتمناو للجميع الخير ان شاء الله، والله يسر الجميع. شكرا.